اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا
مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل
وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر اللهم اجعل قلبي مليئا بالأمل وثق بي دائما وارزقني الصبر